السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير معكم بقلاوه تركيه بلا بطافيل، يعني جيت سهله طريقتها، يعني سهله. يعني هذه تبع واجده، ما عليك غير تحلي وتحطي، هذا ما كان ماشي كما اللي نخدموا حنايا بالماشينه، وحلي وحطي. يعني كي راني عيانه هذه الايامات قلت نحضرها بلا بطافيل، يعني ما تشتش الوقت وما تشتش اليد تانيك. فوتوا معايا نشوفوا طريقه التحضير مع بعض. هنا عندي كتاكيلات تاع كاوكاو بعد ما حمصته ورحيته بهذا الشكل. نفرغ الكاوكاو تاعي، نخلط السكر، زيت، نرشو الماء الزهر، ونقعد غير نفتح فيه كيما نديرو الطعام. وهنا بعد ما فتلتو الماء الزهر نخلي هكا في يديه. وهنا بنتي راهي تهني بسميلة بسمن. من بعد ما تبدو برد دوك نحلو لاباطافيل اللي هي هادي، وانا نحكم لاباطافيل تاعي نحلوها غير بالعقل باسكو هي شويه فراجيل. هكا كل ورقه كي نفدو ورقه نغطوها بطاشونه سينو تيبس لكم. بون دوك نحكمو ورقه وحده الاولانيه، رانا فرشنا الورقه الاولانيه وندهنوها تانيه بسمن كاع الاطراف تاعها. ندهنوها مليح بسمه كيما راكم تشوفوا، نزيدو نفرشو لها الطبقه الثانيه ونزيدو ثاني ندهنوها بسمن، ونزيدو من بعد الطبقه الثالثه رابعه على حسب راكم حابين ديروا الطبقات. كاين ديروا سبعه، كاين يدير ثمانيه، كاين يدير تسعه. ما دهنا طبقه الثمانيه كل طبقه ندهنوها بسمن، والطبقه الاخيره ما دهنوهاش بسمن. دوكا واش نديرو؟ نفرشو لها الكاوكاو غير بلا كما قلت لكم. الطبقه الاخيره ما ندهنوهاش بسمن، نغطوها كامل بالكاوكاو ونزيدو الطبقات اللي قعدونا من الفوق. بون انا درت هنايا 8 طبقات من تحت ونزيد ندير 8 طبقات من الفوق. وهنا راني عمرتها كما راكم تشوفوا، هنا العرض تاع الكاوكاو اللي عمرناه 3 سنتيمتر باش كي نقطعوا حبه بقلاوه تاعنا تجينا شويه عريضه. وهنا رانا غطيناها بطبقه تاع لاباطافيلو ونزيدو ندهنوها من الفوق، ونزيدو الطبقه الثانيه والثالثه حتى نلحقو 8 طبقات كما درنا من تحت. وهنا لحقنا الطبقه الاخيره، الطبقه الاخيره ما ندهنوهاش، وقبل هذا راح نقطعو اطرافها بالمقص. فوالا زيدي من هيك، وهنا راح نعينو مربعات قبل ما نديرو السمن باش كذا كي نكونو نقطعو بالموس لاكوش الاخرانيه ما تطلعناش. ما قطعناها ندهنوها كامل بالسمنه من الفوق، نخليها تريح ونشعلوا الفرن تاعنا ندخلوها طيب. كي نلاحظوا جوانب يبداو يتحمروا نشعلوها من الفوق. وهبدك سخونه، هذا وين خرجتها من الفرن، نسقوها بعسيله تكون ثقيله بدون اضافه الماء الزهر باش تجينا مقرمشه. بون نخلوها هكايا الى كامله تشرب مليح.